تفتكر لو في يوم صحيت الصبح وكنت عارف كل حاجة هتحصل لك، هتحاول تغير مصيرك؟ ولا تسيب الدنيا تمشي زي ما هي وتشوف هتوصل لفين؟ أنا هشام، واللي حصل لي بدأ باتصال، مكالمة غريبة من رقم مش مسجل، ومن ساعتها حياتي ما بقتش هي. لو عايز تعرف حصل إيه، خليك معايا لآخر القصة، وما تنساش اللايك والسبسكرايب، لأن فعلا دعمك هو اللي بيكمل الحكاية. أنا هشام السيد، خريج تجارة، 29 سنة. بابا مات وأنا صغير، وماما حصلته من سنة. عايش لوحدي في أوضة وصالة بالإيجار في حارة شعبية، وشغلي نصه مش شغل، ساعة اشتغل وساعة ربنا بيدبرها، وفي كل الأحوال مفيش شغل ثابت ولا دخل محترم. الدنيا كانت ماشية بالعافية، بس كان في حد مهون عليا كل ده. نورهان كانت زميلتي أيام الجامعة، وأكتر واحدة فهمتني، وكان بينا حاجة جميلة. بس زي أي حاجة حلوة لازم حاجة تمنعها تتم. باباها، الراجل شايفني ولا عندي فلوس ولا أهل ولا مناسب، وهو عنده حق والله. كنت وقتها فعلا لا معايا فلوس ولا حتى مستقر في حياتي. آخر مرة رحت أطلب إيدها قال لي بالحرف: لما يبقى عندك شقة وشغل زي الناس ابقى تقدم لبنات الناس. خرجت من عنده ودماغي مش قادرة تفكر. كنت هستسلم لحد ما جات لي مكالمة من رقم غريب. رديت، لقيت صوت راجل بيقول لي: أستاذ هشام السيد، أنا الأستاذ رؤوف، محامي، بكلمك بخصوص وصية من عمك المرحوم طه. عمي؟ أنا معرفش إن عندي أعمام أصلا. المهم، قال لي إن في ورث كبير باسمي، قصر وعزبة ومزرعة كاملة في قرية جنب المنصورة. هو أنا اللي كنت بدفع إيجار بالعافية، دلوقتي بقى عندي قصر. رحت للمكتب أتأكد، وكل كلمة قالها طلعت صح. وراني العقود، وطلعت كل حاجة مكتوبة باسمي. جهزت شنطتي وركبت ميكروباص للمنصورة، ومن المنصورة ركبت ميكروباص لقرية اسمها قرية الصفا. وصلت القرية، لقيت بواب كبير في السن واقف قدام البوابة. قال لي: أهلا وسهلا يا بيه، أنا عبد الستار، كنت بخدم المرحوم ومستني حضرتك من سنين. فتح لي البوابة وابتدى يوريني كل حاجة. العزبة كبيرة، المزرعة ورا القصر، والبيت نفسه ضخم وفخم، كأني دخلت سرايا من سرايات الأفلام. عبد الستار ما سابش تفصيلة إلا لما شرحها، كان حافظ المكان أكتر من اسمه. دخلنا القصر واستقبلتني سعدية، الخدامة، ست كبيرة، ملامحها فيها خوف ساكت. قالت لي: نورت بيتك يا بيه، وفرجتني على القصر كله وقالت: دي اوضتك روقتها الصبح لما المحامي بلغنا انك هتوصل النهارده. اما الاوضه دي فمقفوله وملهاش مفتاح، وعمك وصى بانها ما تتفتحش ابدا. ضحكت وقلت لها: هو القصر هيطلع مسكون ولا ايه؟ هي ما ضحكتش، بس نظرتها قالت لي كل حاجه. بعد كام يوم من الفرجه على القصر والمزرعه، خدت نفسي ورحت أتقدم لنورهان تاني. المرة دي معايا قصر وأرض وحاجة تتقال. باباها وافق، بس قال لي: هزورك في القصر وأشوف كل حاجة بعيني. بعد كام يوم من الفرجة على القصر والمزرعة، صحيت الصبح على صوت عصفير بدل الزعيق والكلاكسات. فتحت الشباك، جنينة ضخمة، شجر، أرض واسعة، مزرعة. أنا هشام اللي كان ساكن في أوضة وصالة بقت دلوقتي هشام باشا. الناس في البلد بيسلموا عليا، والعمال في المزرعة بينادوني بيا بيه. ساعتها قلت لو في وقت مناسب أروح أتقدم فيه لنورهان فهو دلوقتي. نزلت القاهرة وكلمت نورهان، طلبت نتقابل. قابلت نورهان، ضحكت لها كل حاجة، اتخضت بس كانت فرحانة. وروحت معاها لباباها تاني بعد ما أول مرة طردني من عند الباب. المرة دي دخلني وسألني أسئلة كتير عن القصر، الورث، الورق.
قلت له لو مش مصدقني تعال بنفسك. قال لي ماشي، بس لو لقيت حاجة غلط مش هعديها. لما رجعت وأنا بلف في القصر لفتت نظري تاني. أنا عندي عيب كبير، الفضول، والأوضة اللي فوق اللي كلهم حذروني منها كانت بتندهلي. جبت نجار من البلد يفتحها. أول ما شاف الباب قال: ده الباب ده عمره ما اتفتح من سنين، لو حسيت بحاجة اقفله وما تقربش. قلت له افتح يا عم، يمكن نلاقي عقد أرض ولا كيس دهب. ريحة التراب خنقتني. في وسط الأوضة ترابيزة وعليها كرتونة قديمة. فتحتها، كاسيت قديم وشريط مكتوب عليه مذكرات، وتحتيه ولانة مكتوب فيها بخط مهزوز: اوعى تشغل الشريط واوعى تسمعه تاني، ولو سمعته للآخر اوعى تشغله تاني. ضحكت وقلت احنا في فيلم رعب؟ انا هشام اللي كان بياكل كشري بالتقسيط، مش هخاف من كاسيت قديم يعني. وحطيت الشريط وشغلت الكاسيت. فجأة سمعت صوتي أنا خارج من شريط التسجيل، بنفس النبرة، بنفس النفس، بصوت الحقيقي. كنت بقول: النهاردة دخلت الأوضة، فتحت الأوضة ولقيت كاسيت وشغلته. وقفت الكاسيت بسرعة. إزاي؟ ده لسه حصل من شوية. رجعت شغلته تاني ولقيت الشريط بدأ يحكي يوم جديد، يوم لسه ما جاش، بس بيحكيه كأنه حصل، كأنه بيقرأ المستقبل بصوتي. النهاردة جرس باب القصر ضرب الساعة 12 الظهر تقريبا. كنت في أوضة المكتب تحت. لما سمعت الجرس طلعت بسرعة. لقيت عبد الستار واقف عند البوابة، وراها نورهان ومعاها أبوها. أول ما شافني وقف كده يبص للقصر من بره وقال لي: هو ده بقى القصر اللي ورثته؟ قلت له بهزار: أهو، مش أوضة وصالة زي زمان. دخلوا قعدوا في الصالون الكبير. أبوها كان باصص لكل تفصيلة كأنه بيمسح المكان بعينيه، بس واضح إنه عجبه قوي. نورهان كانت مبتسمة، قالت لي وهي ماشية جنبي: ما توقعتش أعيش اللحظة دي ولا إنك تبقى هنا كده. كان يوم غريب، حلو، بس في حاجة. حسيت إن في حاجة بتراقبنا، بس قلت يمكن ده وهم أو إني لسه متعودتش على القصر. قفلت الكاسيت. ده بيحكي اللي هيحصل، بس بيحكيه بصيغة الماضي. يعني إيه؟ أنا بحكي حاجة لسه ما حصلتش، ولا أنا سجلت ده في وقت أنا لسه ما عشتوش؟ أنا مش فاهم حاجة. هو ده عفريت ولا الأوضة مسكونة ولا إيه؟ الساعة دلوقتي 11:27، وبعد 3 دقايق جرس الباب بيرن. هو بجد الشريط هيتحقق ولا إيه؟ أنا مش عارف أشرح لك اللي حصل، بس كل كلمة، كل حرف اتقال في الشريط حصل زي ما هو. نفس الجملة، نفس رد الفعل، نفس الضحكة، كأن حد كان واقف بيتفرج على اليوم ده قبل ما يحصل وراح كتبهولي على شريط. قلت لنفسي يمكن صدفة، يمكن عقلي بيألف. بس لما جيت أغير حاجة، بس تصرف بسيط، كلمة واحدة، لما جيت أقول لنورهان شكلك زي القمر بدل ما أقول ما توقعتكيش كده، لساني اتلخبط. لقيتني غصب عني بقول نفس الجملة اللي اتقالت في الشريط. جربت أبدل ترتيب الأحداث، أطلع القهوة قبل ما أفتح الباب، ألاقي عبد الستار جاي ينده عليا يقول: يا باشا، في ناس على الباب مستنيين من بدري. ساعتها فهمت، أنا مش بحكي اللي حصل، أنا محبوس جوه اللي حصل، ومفيش حاجة في المستقبل إلا لما الشريط يحكيها الأول. كنت لازم أعرف. لو في حد هنا يعرف القصة يبقى الناس اللي عاشوا مع عمي. ندهت على عبد الستار: يا عبد الستار، تعال عايزك في حاجة. جه بهدوءه المعتاد، باصص لي كأنه حاسس إن ورا كلامي حاجة. خير يا أستاذ هشام؟ الأوضة اللي فوق، اللي كانت مقفولة. عمري ما سألتك أنت كنت تعرف فيها إيه أو سمعت أي حاجة؟ سكت شوية وبعدين قال:
كل اللي أعرفه إن المرحوم كان حاطط مفتاحها في علبة مخصوص، وكان قايل لي محدش يقرب منها، ولا أنا ولا سعدية ولا حتى الضيوف. وأنا نفذت، عمري ما دخلت وعمري ما سألت، واللي جواها هو سر المرحوم وبس. سبت عبد الستار وناديت على سعدية، سألتها نفس السؤال، ردت بنفس البرود. المرحوم ما كانش بيحب الكلام عنها، حتى لما كان بيعدي من قدامها كان بيتوتر، وأنا كنت بنظف حواليها من بره وبس، وجوه ولا عمري شفت ولا سمعت. خرجت من عندهم وأنا حاسس إني محاصر، زي واحد بيسمع قصة حياته من بره وممنوع يشارك في كتابتها. ما كانش في قدامي غير حل واحد. أنا ما عنديش أهل ولا أصحاب، ما عنديش حتى جار أشرب معاه شاي. نورهان هي الوحيدة اللي ممكن أتكلم معاها، يمكن تضحك عليا، تقول عليا مجنون، بس على الأقل تسمعني. اتصلت بيها، كانت في الشغل، صوتها كان مرهق شوية، بس أول ما سمعت نبرة صوتي سألت بسرعة: مالك؟ فيك حاجة؟ أنا مش قادر أتكلم هنا، ممكن نتقابل؟ ضروري مش هزار. طب فين؟ الكافي بتاعنا اللي عند أول عباس. النهاردة بعد الشغل؟ ماشي، هاجي. قعدت في الكافيه مستنيها، قلبي عمال يدق، مش عشان هحكي لها، لكن عشان ما بقتش عارف أنا واقف فين من الدنيا دي. أول ما دخلت ابتسمت لها بالعافية وقالت لي: أنت مش طبيعي، شكلك مرعوب، في إيه؟ بصت لها وقلت لها: نورهان، أنا محتاجك تسمعيني للآخر، من غير ما تقولي لي أنت تعبان أو بتتخيل أو بتبالغ. ماشي يا هشام، كمل. حكيت لها كل حاجة، من أول الشريط لصوتي اللي بيحكي، ليومها مع أبوها اللي الشريط قاله قبل ما يحصل. وهي ساكتة بتسمع ومش بتقاطعني. أول ما خلصت قالت لي: طيب أنت دلوقتي لوحدك في القصر؟ آه، ومعايا شريط بيقرر لي حياتي ونفسي أقطعه، بس خايف. أنا هاجي معاك، هقول لبابا إن واحدة صاحبتي ماتت في البلد وهسافر يومين، بس أوعدني أول ما نوصل تشغل لي الشريط ده وأنا جنبك. رجعنا القصر بعد المغرب. الجو كان ساكن، بس السكون كان تقيل كده، سكون من النوع اللي يخليك تسمع صوت نفسك. نورهان كانت باصة على البوابة وهي داخلة وقالت لي: مش عارفة، حاسة إني مش مرتاحة. أول ما دخلنا سعدية طلعت جري علينا: أهلا وسهلا، حضرتك تبقى نورهان هانم؟ البيه قال لي أجهز لك جناح لوحدك، تعالي معايا. أنا فضلت تحت أتكلم مع البواب عن العشاء وفين هنقعد، ونورهان طلعت فوق ترتاح، وبعد شوية ناديتها عشان ناكل. قعدنا أكلنا، بس كل حاجة كانت تقيلة. بعد العشاء دخلنا الأوضة اللي فيها الكاسيت، شغلته وصوتي طلع تاني، أنا اللي بحكي كأني عشت ده قبل كده. دلوقتي أنا قاعد مع نورهان في الأوضة، الإضاءة ضعيفة وفي ريحة تراب جاية من الأرض، وفجأة سمعنا خبطة على الباب، وسعدية بتقول: محتاجين حاجة يا بيه؟ وهنا فعلا سعدية خبطت على الباب: محتاجين حاجة يا بيه؟ أنا ونورهان بصينا لبعض ووشها شاحب. قالت لي وهي بتضحك: هو أنت متأكد إن الشريط ده مش معمول بالذكاء الاصطناعي ولا حاجة؟ رجعته وقفلت الكاسيت. سكتنا شوية ونورهان سألتني: هو أنت جربت تقلب الشريط؟ يعني تسمع الوش التاني، يمكن في حاجة. قلت لها لأ. قلنا نجرب. أول ما قلبت الشريط وشغلته، الأوضة كلها اتهزت، كأن في زلزال خبط الأرض من تحتنا. النجفة اتحركت، الحيطة مالت. نورهان صرخت: إيه ده يا هشام؟ أنت عملت إيه؟ قمت بسرعة وطفيت الكاسيت
وفتحنا الباب وطلعنا جري. بس واحنا خارجين لقينا شكل القصر متغير، في زينة متعلقة، بلالين، في ورد على السلم، كأن في فرح اتعمل قريب. نورهان قالت لي وهي بتبص حواليها: هو احنا اتجننا؟ احنا دخلنا الأوضة من ساعتين، مين اللي علق كل ده؟ قبل ما الحق أسأل، سعدينة طلعت علينا من المطبخ وبكل عفوية قالت: صحيتوا بدري، ده أنا لسه عاملة الغدا، وإنتوا لسه راجعين من شهر العسل من كام يوم بس. وقفت مصدوم، بصيت لنورهان وهي زيي بالظبط، وشها متجمد. قلت: إيه؟ رجعنا من إيه؟ قالت لي: شهر العسل يا بيه. هو أنتوا مش كنتوا مسافرين؟ بقالكم أسبوع رجعتوا وكل الناس باركت لكم. رجعت أبص لنورهان، قلت لها: يعني إحنا اتجوزنا؟ قالت لي: أنا مش فاكرة إننا خرجنا من الأوضة أصلا، فاكرة إننا قلبنا الشريط وبعدها كأن حاجة شالتني وسابتني هنا دلوقتي. قلبي كان بيدق في صدري كأنه بيحاول يهرب. لو اللي بيتقال صح، يبقى عدى أسبوع كامل وإحنا ما حسيناش بيه. مشينا في البيت كأننا بنتمشى في حياة مش بتاعتنا. كل حاجة بتقول إن في وقت مر. صور لينا متعلقة في الصالون، هدوم نورهان متعلقة في الدولاب، كل حاجة بتقول إننا هنا عايشين هنا من أسابيع. كنت قاعد أنا ونورهان على طرف السرير، كل حاجة حوالينا بتقول إن في حاجة كبيرة حصلت وإحنا ما شفناهاش، بس لو في حاجة هتجاوب فهي الأوضة اللي بدأ فيها كله. قلت لها: يلا نرجع تاني الأوضة اللي فوق. قالت لي: أنت متأكد؟ قلت: ما عندناش حل تاني. دخلنا الأوضة، كل حاجة كانت زي ما سبناها، التراب، الأرضية، الكاسيت. بدأنا نفتش، نحرك الصناديق. وراه صندوق قديم كده، لقيت كتاب قديم، الصفحات مصفرة والجلد ناشف، ومكتوب على الغلاف بخط يد مهزوز: كنز الأزمنة المحذوفة. قلبت الصفحة الأولى وكان فيها أول جملة: الشريط ليس مجرد آلة تسجيل، إنه كنز من الكنوز المنسية، يعرف ما كان وما سيكون، لكنه لا يعطيك شيئا دون مقابل. نورهان قالت وهي بصة بعينيها بتتهز: يعني إيه؟ مقابل إيه؟ كملت القراية. كل مرة يشغل فيها الشريط يقتطع من عمرك، ليس بالموت بل بأسوأ منه، أن يمر العمر دون أن تعيشه. يوم، أسبوع، سنة، تختفي من ذاكرتك كأنها لم تكن، وتبقى صورتك وأثرك موجود. سكت وبصيت لنورهان. احنا فعلا ضيعنا أسبوع من حياتنا، مش ضاع بس، لأ، اتمسح. قلت لها بهزار باهت: يعني باختصار الشريط بيسرق الوقت مش الروح. يا سلام على البيزنس. نورهان قالت بهدوء وهي مبحلقة في الكاسيت: واحنا شغلناه كام مرة لحد دلوقتي؟ وبصينا لبعض وكل واحد فينا بيعد في دماغه. وأنا ماسك الكتاب بقلب فيه صفحة بعد التانية، كأن عقلي بدأ يفهم المصيبة اللي احنا وقعنا فيها. نورهان كانت ساكتة، وشها باهت، لحد ما وصلت للصفحة اللي فيها التحذير الحقيقي، اللي باين إنه مكتوب بخط تاني، كأن صاحب الكتاب ما كتبهاش، كأن حد تاني كان بيصرخ وهو بيكتبها. لو شغلت الشريط لازم تكمله للآخر، لو وقفته في النص أو ما كملتش هتشوف العذاب بعينك. الجن، الشياطين، الأوهام والكوابيس هيكلفوك عمرك وهيكلفوك روحك. الشريط مش بيسيبك، هو بيسحبك واحدة واحدة، وكل ما تسمع بيتسجل جزء منك جواه، وما يتقفلش إلا لما حد من اللي سمعوه يتضحى بيه. ساعتها بس يرجع خامد، مستني الضحية اللي بعدها. قفلت الكتاب فجأة وإيديا بتترعش، مش من خوف، من الفهم.
بصيت لنورهان وقتلها بصوتي وأنا مش مصدق اللي طالع مني. يعني إحنا الاتنين بس اللي سمعناه. قالت لي يعني لازم حد مننا يموت عشان نوقف ده. قعدنا ساكتين شوية، صمت تقيل كأن الهوا نفسه واقف. أنا قلت لها لا لا، إحنا مش هنسيب نفسنا كده، هنجيب شيخ حد يفهم في الكلام ده. قالت لي بهدوء طيب لو الشيخ نفسه سمعه؟ مش هنخليه يسمع، بس نشرح له يمكن يعرف يوقف ده من غير تضحية. فضلنا يومين بندور، نسأل، نلف، نكلم ناس بتفهم في الروحانيات، لحد ما حد رشح لنا شيخ اسمه الشيخ سراج. راجل لابس جلابية بيضة، شال على كتفه، ووشه باين عليه انه واثق من نفسه، يمكن زيادة عن اللزوم. أول ما دخل القصر بص حواليه وقال بنبرة عالية: مكان تقيل، واضح إن في عمل أو طيف شراني ساكن هنا. قلت له: إحنا هنحكي لك بس اسمعنا. حكينا له كل حاجة، من أول الورث للشريط للكتاب لكل اللي بيحصل. وقبل ما نكمل لقيته بيقرب من الكاسيت ويقول: الأعمار بيد الله، ومفيش حاجة تخوفنا غير ضعف إيماننا. وشغل الشريط. أنا حرفيا اتجمدت. ونورهان قالت له: انت بتعمل ايه؟ وقف ده فورا. بس فات الأوان، الشريط اشتغل وصوتي طلع من جوه. مش صوتي العادي، لا، ده تسجيل جديد أنا مش فاكر إني سجلته، بس كنت بحكي فيه اللي بيحصل لحظة بلحظة. جبنا شيخ، بس طلع نصاب ودجال، مش فاهم حاجة ومش عارف إن دي نهايته. إحنا قررنا نحط حد للعبة دي، قررنا نحبسه في الأوضة ونولع فيها ونخلص من الشريط للأبد، ونرجع القفل زي ما عمي عمل، وننهي كل ده. سراج أو الشيخ لفلنا وهو بيبص بعينيه بتترعش، قال بخوف: ده كلام فارغ، ده كله تخريف، انتوا مجانين. لكن قبل ما يعمل أي حاجة، نورهان جريت مسكت شمعدان تقيل وخبطته على دماغه، وقع على الأرض. شدتني من إيده وقالت لي: هو قال لنا الحل بس مش ببقه، الشريط قاله، إحنا لازم نسمع وننفذ، غير كده هنعيش ميتين. دخلنا الأوضة، جرينا جسد الدجال جوه، رجعنا الكاسيت على الطاولة، وقبل ما نخرج كنت واقف مذهول لسه بفكر: ده صح، ده حقيقي. نورهان بصت لي وقالت لي: هشام، الولاعة. طلعتها من جيبي من غير ما افكر، خدتها مني، بصت في عينيا وقالت: اللي جوه مش شيخ، ده بقى ضحية، واحنا هنعيش. فتحت الولاعة ورمت نارها جوه الأوضة، والنار مسحت في المكان كأنها كانت مستنية الشرارة. الدخان طلع والصراخ، صوت بشري بيصرخ وصوت تاني أعمق انتن كأنه شيطان بيخرج من قلب الخشب. قفلت الباب وسبت المفتاح في القفل وشمعناه زي ما عمي عمل زمان، بس المرة دي الشريط خد ضحيته. نزلنا تحت، لقينا اليوم خلص والليل غطى الدنيا. نمنا واحنا لأول مرة حاسين بأمان، بس لما صحينا لقينا إن شهر عدى. صحينا الصبح على تليفونات كتير، رسائل، مكالمات، جيران بيسألوا: هو انتوا رجعتوا امتى؟ ده بقالكوا شهر مختفيين. وبدأت تطلع أخبار غريبة: العثور على جثة الشيخ سراج في بيته بعد انتشاره، سكان المنطقة بيقولوا ارتحنا من شره، ده كان نصاب كبير. بصيت لنورهان وأنا مش مصدق، قلت لها: يعني الناس شافوه في بيته؟ طب اللي اتحرق جوه مين؟ قالت لي وهي بتلف وشها الناحية التانية: انسى يا هشام، احنا خلصنا، خلينا نعيش. وفعلا عشنا أحلى أيام حياتنا. نورهان كانت بتنور البيت، القصر رجع له روحه، والحياة كأنها بتقول لنا: انسوا كل حاجة وعدوا. عشنا ونسينا، أو على الأقل هي نسيت. بس أنا لسه كل ليلة بقف قدام الباب المقفول، صوته بيصرخ من جوه:
أنا محبوس في الشريط، خرجني يا هشام. مسكت المفتاح وبقيت واقف، هل أفتح ولا أعمل نفسي مش سامع؟ لسه واقف، ولحد دلوقتي مخدتش القرار. لو عجبتك القصة اعمل لايك وسبسكرايب وسيب لنا كومنت تقول فيه لو كنت مكان هشام كنت هتفتح الباب، وتحب نكمل في جزء تاني ونشوف ايه اللي هيحصل لو الباب اتفتح. مستني رأيك، لأن يمكن القرار الجاي يكون في إيدك.